السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. فيديو جديد ويوم جديد، والنهارده ان شاء الله هعمل معاكم كده وصفة. حابة كده ندخل المطبخ شوية. اي نعم الجو حر، بس ده ما يمنعش ان احنا لازم نعمل اكل، لازم ناكل. فالنهارده ان شاء الله هعمل معاكم البامية، بس هعملها كده بطريقة خفيفة شوية، يعني مش مسبكة بقى والكلام ده كله، لا. هعملها كده زي ني في ني، بس هي مش ني في ني. على العموم هنعمل كده وصفة حلوة. بما انكم بقى طلبتوا كده وصفات الايام دي، فنتكل على الله. النهارده ان شاء الله هعمل لكم الباميه، وهعمل لكم معاه شويه رز ابيض بطريقه بسيطه، مش بقى مفتكسه ولا جديده ولا الكلام ده، لان اصلا الطريقه بتاعت الرز ما فيهاش جديد، هي الرز معروف طريقته ازاي. فنتكل على الله بقى ونقوم نعمل الوصفه بتاعتنا، واقول لكم يلا بينا على المطبخ. هنقول بسم الله. طبعا في الاول انا كنت حابه بس ان انا اشوح اللحمه، حطيت حته سمنه كده. هشوحها عشان انا عايزه شوربه، يعني انا مش هقول لكم بقى ان انا هعمل الباميه في قلب اللحمه، لا. انا هسلق اللحمه. انا في الاول والله كنت هعمل الاتنين في قلب بعض، بس بصراحه نسيت. فقلت خلاص يبقى نستفاد بالشوربه اللي هتطلع من اللحمه ونعمل الباميه لوحدها. حطيت حته سمنه وبدات ان انا انزل قطع اللحمه فيها. طبعا هي متقطعه زي ما انتم شايفين، عايزين تقطعوها اكبر من كده مفيش مشكله، عايزين تقطعوها اصغر برده مفيش اي مشكله. هحطها بس كده، وبعد كده بقى ايه، هبدا ان انا اشوح فيها او احمر فيها شويه، بس انا مش عايزاها تتحمر قوي ولا تتشوح قوي، يا دوب بس ايه، تتغلف بس بالسمنه وتتقفل شويه، او مسامها يتقفل يعني. حطينا بقى اللحمه، نبدا بقى نقول بسم الله. هنديها تقلبتين 3 كده، تشويحه كده حلوه. انا لسه ما حطيتش اي حاجه في اللحمه، ولا فلفل اسمر ولا حبان ولا اي حاجه خالص. يا دوب بس هديها تقلبتين 3، وبعد كده ابدا ان انا بقى ايه، احط لها كل الحاجات اللي انا هحطها لها. انا كنت عايزه احط جزر، بس ما لقيتش عندي الفتره دي غير في الفريزر ولسه مجمد، فقلت بقى خلاص مش مشكله. احمرها بس كده شويه حلوه قوي، او اشوحها، وبعد كده نشوف بقى هنعمل فيها ايه تاني. بصوا ما شاء الله بقت شكلها عامل ازاي. نحط بقى كده شويه فلفل اسمر حصى. طب ليه ما بتحطيش اللي هو المطحون؟ بحس بصراحه ان المطحون بيخلي الشوربه غامقه. حطيت كده كام واحده حبهان، وكمان نحط ورق لورا، وبعد كده بقى نديها بس تقلبتين 3 كده. عايزين تحطوا البصلايه دلوقتي حطوها، مش اي مشكله. عايزين ما تحطوهاش دلوقتي برضو عادي، مفيش اي مشكله. طبعا اللحمه لما تيجي تتسلق او الفراخ عامه، يستحسن يتحط فيها طماطمايه، جزرايه مثلا، شويه فلفل اسمر، حبهان، ورق لورا. ممكن تحطوا عود قرفه، ممكن بلاش منه، وحطوا بصلايه. بصوا انا حطيت في الاخر البصلايه ان انا كنت مقطعاها للباميه، فطالما كده كده الباميه كنت مقطعه لها بصل كتير فمش مشكله، خدت منها شويه كده وحطيتهم بدل ما احط قطعه يعني سليمه. سبت اللحمه بقى تستوي مع نفسها كده. حط حله على النار عشان نسوي الباميه. طبعا اللي حابب بقى يسوي الاتنين مع بعض عادي، انا بالنسبه لي عشان خاطر الشوربه فايه، حته سمنه بسم الله بس كده تسيح بس كده. وطبعا ايه، اللي حابب يعملها بتوم بس مفيش اي مشكله، اللي حابب يعملها ببصل وتوم برده مفيش اي مشكله. انا عامه بحب اعملها بالاتنين. لو انتوا حابين تعملوها بتوم بس مفيش مشكله. نحط بقى كده البصل اللي احنا مقطعينه بسم الله الرحمن الرحيم. بصلايه واحده، انا خدت منها شويه حطيتهم على اللحمه عشان يكونوا متقطعين بالمره. انا مش هحمر البصل قوي، يا دوب بس يدبل. احط كده فص الثوم عليه بسم الله، حاجه بسيطه كده، يا دوب ريحه الثوم تطلع. وهشوح معاهم الباميه شويه. على فكره انا اول مره ان انا اشوح الباميه كده معاهم. انا دايما كنت بشوح اللحمه واحطها في الصلصه، يعني احط عليها الصلصه وبعد كده اقوم حاطه الباميه لما اللحمه تستوي. لكن دلوقتي انا عايزه اجرب ان انا احط الباميه في قلب البصل والثوم واشوحها شويه زي ما انتم قلت لي في التعليقات. انا ما حطيتش اي توابل. ممكن لما احط الباميه احط شويه فلفل اسمر عليهم. استنى بقى، الباميه اهي بسم الله الرحمن الرحيم. دي باميه فريش متقمعه وجاهزه، طبعا نضيفه ومغسوله وزي الفل. بس عليهم شويه فلفل اسمر. انا مش حابه ان انا اشوح البصل كتير عشان خاطر ما يتعبنيش، بس عايزه اقول لكم ان هو عامل ريحه حلوه قوي. ادي شويه فلفل اسمر كده حلوين، ما حطيتش ملح. نشوحها كده شويه ونكون مجهزين الصلصه او الطماطم. طبعا اللي حابب بقى ان هو يسبك بدل ما يحط الباميه مع البصل وكده ويسبك على طول، انا كنت بعملها كده الاول وكانت بتبقى حلوه والله، بتبقى جميله.
بس كفايه كده. بسم الله. الصلصه نحط لها معلقتين صلصه، وكمان كبشه شوربه كده، ونسيبها ايه، دي لسه ما فكتش عامه، دي لسه هتفك. اللحمه اهي بالمره، نحط بقى شويه شوربه. بسم الله. بس معلقتين صلصه كده، تكون بقى الطماطم دي ايه فكت. بس كده. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط بس شويه ملح ونسيبها بقى تستوي كده مع نفسها. دي لما تفك هيبقى تمام. حابين تسبكوا سبكوا، مش حابين تمام قوي. كده كده اصلا الباميه لسه هتنزل السوائل بتاعتها. نحط بس شويه ملح. بسم الله. بس كده. ادي قرن فلفل كمان من مره. ما لقيتش فلفل اخضر، حطيت فلفل احمر. ممكن تحطوا هريسه، بس انا الهريسه اللي عندي مجمده لسه، فلو حطيته يعني هرسته مع الثوم قرن الفلفل هيبقى حلو قوي. حط شويه صلصه وخلاص كده، ونسيبهم بقى لحد ما يستوي. هعصر بس عليها ليمونه. هتقولي لي اصبري لما تستوي، اقول لكم انا بحب الليمون عليها عشان بيبقى طعمها احلى. بسم الله الرحمن الرحيم. ليمونه صغيره كده، ووقت الاكل بقى بنحط بقى ليمون براحتنا. على فكره انا عاملاها بالليل عشان خاطر اكلها تاني يوم، يعني انا دي مش هنتغدى بيها النهارده، ده هنتغدى بيها بكره ان شاء الله. اهو الباميه بالليمون حلوه قوي. بس كده. بسم الله. خليها بقى كده تستوي كده مع نفسها. بصوا في الفلايه طلعت في الشوربه. بس خليها بقى تستوي كده مع نفسها، وبعد كده نرجع لكم. بصوا كده ما شاء الله استوت وحلوه قوي. وعايزه اقول لكم ان اللحمه استوت وبقت جميله. بصوا حلوه قوي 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 بصراحه، خفيفه وحلوه قوي، جميله والله. هطفي عليها دلوقتي، وبكره بقى نعمل لها الرز ونكملها. تعالوا بقى نعمل شويه رز ابيض. هو عامه الباميه حلاوتها ان هي تتعمل يتاكل جنبها عيش مش رز، تمام. فانا هعمل دلوقتي الرز عشان خاطر العيال، لكن انا عن نفسي بحبها بعيش يعني. حط لها بس كده حله تسخن شويه، وبعد كده نحط فيها ايه حته سمنه. طلعت الباميه من التلاجة. طبعا احنا تاني يوم على فكره، مش نفس اليوم. حتى بصوا الباميه هتلاقيها جمدت. ومش هقول لكم ان احنا ما كلناش منها امبارح، لا احنا كلنا منها امبارح شويه، بس حلاوتها لما تبات. بسم الله الرحمن الرحيم. دي سمنه بلدي يا جماعه اهي. العروشه ده مرتمشي، بس هي عشان بره فسايحه. انا غاسله الرز كويس وحطاه في مصفى يتصفى. نولع على الجبل بالمره ايه عشان خاطر ايه يبقى الاتنين كده مع بعض جاهزين. عايزه اقول لكم ان البنات اصلا ما بيحبوش ياكلوا الخضار غير بسيط قوي. فلما عرفوا ان انا عامله باميه اللي هو ايه يعني ناكل ولا ما ناكلش، فقالت لي انت عامله رز؟ قلت لها عامله رز ابيض. انا ما كنتش عامله رز ابيض، بس عملت لهم رز. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت بالمره بقى نعمل شويه رز ابيض كده ليهم. انا كان عندي اصلا رز حبه وحبه من امبارح، بس قلت لا طالما هياكلوها برز نعمل رز ابيض بالمره. حتى عملت شويه على قدهم، عشان انا بقالي كده بالظبط داخله على اسبوع 10 ايام ما باكلش رز خالص، وده يعتبر احسن حاجه ومريحني، مريح معدتي، مريح سكري، مريح حاجات كتير قوي. هنديها بس تشويحه صغيره. اللي مش حابب يشوحه يا جماعه ممكن يحط الرز في ميه مغليه عليها شويه زيت او شويه سمنه، ده هيبقى رز خفيف قوي، يعني هيبقى مسلوق بمعنى اصح. نحط الملح بالمره. انا ليه بحط الملح دلوقتي؟ عشان لما يتقلب في الرز يبقى احسن، يبقى تغلف بالسمنه وتغلف بالملح وتغلف بكل. بسم الله. مش هحط ملح كتير، هما كفايه المعلقتين دول. عايزه اجيب ملح هيمالايا او هيمالايا، انا مش عارفه بصراحه المنطق بتاعه ايه. فناس كتير قالت لي الملح ده حلو عشان الضغط، وحلو مش يعني حلو لكل حاجه. فبما انه ينفعني وينفع العيال، لما انزل ان شاء الله سعودي او هايبر هبقى اشوفه. بس انا معرفش يعني احط منه قد ايه او اتعامل بيه ازاي.
هنشوح بس كده الرز شويه حلوين، ونكون مجهزين بقى شوربه او ميه مغليه او كده. على فكره الرز ده يا جماعه بتاع الفته، يعني لو حد بيعمل فته يعمل الرز ده ويعمل جنبيه شويه صلصه بخل، يعني يحمر كده شويه توم، فصين توم، وبعد كده يحط مثلا شويه خل، معلقتين او نص او ربع كوبايه لو هيعمل كميه يعني شويه، ويقلبهم شويه، وبعد كده يقوم حاطط الصلصه بتاعت الفته. هيبقى معانا رز ومعانا الصلصه. عندكم بقى ممكن تحطوا لحمه مسلوقه، ممكن تشوحوها وتبقى برده اكله حلوه فته جميله قوي وحلوه مع العيش بقى المتحمص او المتحمر او ايا كان، من غير عيش خالص عادي. يعتبر ده هو رز عامه مش صعب، يعني مش عمايله مش صعب سواء ده او غيره. ده بتحمروا شويه الرز وتحطوا الميه والملح وخلاص، التانيين بتحمروا الشعريه وتحطوا الملح والرز والميه وخلاص. هكذا بالنسبه للرز التاني. اللي بيبقى صعب بس شويه اللي هو ايه، رز السمك، في ناس متعرفش تظبطه، الرز المعمر في ناس متعرفش تظبطه. فبصوا انا مش هحمر اكتر من كده، احط بقى ايه الميه على طول. بس ايه حبه فلفل اسمر بسيطه، ممكن تحطوا فلفل حصى يخلي الرز ده في حته تانية، او ورق لورا، ممكن تحطوا ورقه لورا. بصوا انا حطيت حاجه بسيطه يعني مش باينه قوي في الرز. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الميه، ويا جماعه الميه ما بحبش احطها مغليه. جربت اعمل الرز بالميه المغليه، يعني انا احط ميه من الكاتل، لقيت ان الرز بيشرب الميه. اول ما بحطها كده الاقي الرز بدا يتشرب في الميه ولسه ولا استوى ولا دخل في سوا ولا اي حاجه. فبصراحه بقيت احب ان انا احط ميه عاديه يستوي براحته وياخد وقته في السوا والكلام ده كله. بصوا لما بتحمروها شويه كتير الرز بيبدا ان هو يمسك في بعضه، هيفكفك دلوقتي. بسم الله. شويه كمان بس كده، الرز ده بياخد شويه ميه زياده. نغطيه بقى ونشوف ايه الباميه بالمره. بسم الله. يتشرب ونوطي عليه النار. ادي الباميه اهي لسه بتبدا ان هي يعني تدخل كده في السوا معانا. هتقولي طب انت ليه ما حطيتهاش في طاجن؟ انا قلبت بنفس المعلقه لان مش هقلب بيها تاني الرز. هقول لكم عشان خاطر انا مش عايزه اعملها في طاجن، انا حابه ان انا اكلها كده حلوه وخفيفه. حتى هتلاحظوا ان هي الصلصه بتاعتها فاتحه مش غامقه مش متسبكه اهو، بسيطه كده. حتى البصل اللي فيها مش متحمر. حاسه ان هي تبقى اخف كده، عامله زي الفاصوليا كده، لما تحط الفاصوليا على البصل على الطماطم على شويه الزيت والتوابل وتولعوا عليها بتبقى جميله، بتبقى طعمها حلو جدا جدا جدا. الفاصوليا الخضراء. بصوا اللحمه مهريه مهريه جدا كمان اهي، مش عايزه ابوظها عشان هتتهري هتخش في قلب الباميه. خلاص كده نسيب دي برده تسخن براحتها على ما الرز ايه يخلص. لما يخلصوا بقى الاتنين هبقى ارجع لكم واوريكم الوصفه بتاعتي. الرز اتشرب، هنديله بس كده تقليبه سريعه وهنسيبه بقى يكمل سوا ايه مع نفسه. هتقولي لي طب انت ليه هتقلبيه دلوقتي بدل ما يتعجن؟ هقول لكم عشان خاطر الوش اللي بيكون فوق ما بيكونش استوى واللي تحت بيكون استوى، فالبخار هيسوي بقى كده كله مع بعض اهو. بصوا هو ما لزقش اصلا اهو. بس كده نوطي عليه النار ونسيبه يكمل سواه براحته على الاخر. خلاص ادي الرز اهو استوى، وادي الباميه. بسم الله. شويه ليمون بقى كده بقى عشان ايه تاكلوا احلى باميه. طبعا زي ما قلت لكم هي ليها كذا طريقه، في اللي بياكلها بتوم بس، وفي اللي بياكلها ببصل وتوم، وفي اللي بيحطش توم خالص، بس لازم يتحط لها توم على فكره عشان بيكون طعمها احلى. جربوا الوصفه بالطريقه دي. الناس اللي طلبت مني الباميه، ادي الباميه اهي ودي طريقتها، والرز الابيض برضو. يا رب يكون الوصفه عجبتكم. مسكم على خير والسلام عليكم.